مرحبا شباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. اليوم حسن ورجعت لكم بهذا الفيديو. بهذا الفيديو هو كيف تعمل بث في برنامج اليونو. هذا البرنامج كلش حلو. ندخل على البرنامج. البرنامج اول شي يطلب من يمك تريد تسجل عبر الفيسبوك او تويتر او انستغرام او على الجوجل، او اذا تريد تسوي لك حساب بالبرنامج. هذا هنا يطلع لك هو من اللي يسوي مثل يعني الهاشتاجات اللي انا بيها موصل مشاهدات اكثر. هذه اللايكات اللي مسوي له، وهذه هنا تودي الهدايا، هذه هنا التعليقات. okay، مثلا انا هسه ادخل على الملف الشخصي مالي. هذا هنا هو اذا اريد اسوي البث، بس انا هسه ما اقدر اسوي البث لان دا اصور. البث هو شوف، اول شي راح يطلب تخلي انت بكيفك اي صورة، بعدها تنتظر 1 2 3، براها راح يبدي البث، راح يظل بث. هم يقدرون يعني اصدقائك يودوا لك هدايا، ويقدرون مثل الهدايا هي شنو؟ هي العملات، يعني هاي الفلوس يودوا لك اياها، او مثل اعجابات، مثل هم يقدرون يعني ما ضايفك من يشوف هذا الفيديو يقدر يضيفك ويراسلونك، وتقدر شنو بعد تضيف الفيديو بهاشتاجات. المهم شباب، هذا الشرح كان اليوم. اذا عجبكم الشرح like، واذا ما عجبكم dislike. اهم شي اشتراك بالقناة. يلا شباب.